كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الظروف واحسن الاحوال وبصحه جيده. اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد، غنصايب معكم الخبيزات اللي هما اسرع خبيزات ديال الزراع في ال Moulinex ان شاء الله. طلبوهم مني شي ناس عزاز وغاليين على قلبي، وتبعوا معايا المقادير. هذا القياس ديالو، مقدار كاس ديال العنبه. هانتوما 5 كؤوس ديال الماء دافي، عندي معلقه صغيرة ديال السكر سنيده، عندي معلقه ديال الخميره، ديال الخميره الفورية ديال العجينه، معلقه كبيره. ودابا غنخلط هادشي هو الاول. خلطنا، عندي الطحين الكامل الزرع بالنخاله، غربلت ليه النخاله ديالو، وعندي غنضيف معاه كاس ديال الفرص حرش، كاس الاول، 4 ديال الكيسان من هادو، وكاس ديال الفرص حرش. دابا غنوليو نخدمو، نخلطو الخليط ديالنا. نزيدو مع 5، ها 6 اللي هما 6 الكؤوس ديال الزرع الكامل، وكاس من الفرص حرش. ديال الملح، وغنزيد الكاس السابع، 7 اللي هما 7 الكؤوس ديال الزرع. ما صايبنا العجينة غنديرها على سطح العمل. هانتوما نرجع نقطع فيها.